متابعي قناة على مرشد التسجيل للبناء، ان شاء الله الفيديو ديال اليوم غادي يكون خارج على نطاق العمل ديال البناء. الاخوان، كما كتشوفوا الموتور ديالي هو هادو، عندي واحد المشكل هنا في الموتور. هاد ال pièce هادي ملي كندوز ال vitesse، الاخوان، محطوطة عندي لتحت على البلاصة فين كنحط رجلي على هذيك الحديده. ملي تنبغي ندوز ال vitesse ولا كنكراطي، الاخوان، كنلقى مشكل، وانا هزو غير بالسلك هنا. شوفوا كما كتشوفوا رابطو غير بالسلك الفوق باش كي نلقى كيفاش ندوز ال vitesse. ملي كنبغي ندوز ال vitesse كيتوشي ليا في هذاك الحديدة لتحت، يعني كندوز ال vitesse بصعوبه. هنا شتي الاخوان راه متوشي، وهو راه مزير، داير له ال boulon ديالو مزيرو داخل مزيان بلاصتو، ولكن هذا المشكل كي ما عرفتش مناش هذا المشكل. الاخوان، كنبغي عاوتاني نكراتي كذلك كيتوشي اللور هنا في الحديدة كما كتشوفوا. بالنسبة للاخوان الحريفيه والصنايعيه ديال المواطر اللي عنده، ولا بالنسبة للناس اللي عندهم triporteur بحال هذا ودازوا هذا المشكل هذا، يقدروا يفيدونا في التعاليق. وتحياتي للجميع وشكرا.